مبسوطة ماما عم يعمل لك بابا مساج؟ ها؟ وليه؟ وليه مبسوطة؟ بحب المساج. مبسوطة؟ لك لك كيف بتتغير كل تعابيرها بس تلاقي حالها على الفيديو. لا عم تحضر فيروز هلا. اعطيني ولي شو هالبطونة هذا؟ يلا نيالك والله يا عمي، عايشة حياتك، عامل لك مساج بيك. يا ريت انا بيعمل لي مساج. يلا ماشي كمان والله، كمان بتاخذ الموضع اللي بيريحك. يلا حبيبي.